انا عايزين حق الشهيد ده اول الله ونعم الوكيل يتقطعوا حتت خالص ما يبقى لهم اثر عايزينهم يتفرتكوا كده حتت حقنا ان احنا عايزين حق الوتم ده هم محمد ابن الشهيد اهو ايه رايكم في ابن الشهيد ده اروح انا بيهم فين انا اروح بالعيال دول فين قولوا للمسؤولين انا هروح بعيالي دول فين انا مش عاوزه معاش ولا عاوزه حاجه انا عاوزه حقه انا عاوزه حقه اللي قتلوه يتقتلوا محمد مصطفى اللي هياخد حق الشهيد مصطفى خد حق ابوك يا محمد يحطوا من الناس كده خد حق بابا يا محمد قول لهم انا هاخد حق بابا قول لهم انا مش هسيب قول لهم يا بابا تاخد حق بابا قول لهم انا مش هسيب حق بابا انا مش هسيب بابا خالص مش هسيبه الارهاب مش هسيب بابا